إن الخشية من الله إن أهل الخشية من الله هم الذين ينتفعون بما أنزل الله من الوحي والذكر، كما قال تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وإن أهل الخوف والخشية من الله تعالى هم أهل العقول الراجحة، قد أوتوا من العقل ما أدركوا به بعد فضل الله عليهم طريق الفوز والفلاح والنجاح، كما قال تعالى: إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. فإن أهل الخوف والخشية والرهبة من الله هم الموعودون بمغفرة ذنوبهم وكبر أجورهم، كما قال تعالى: إن الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. عباد الله، إن دواعي الخوف من الله والخشية منه كثيرة، ومنها أنه سبحانه وتعالى أمرنا بذلك، فقال تعالى: فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. وقال تعالى: وإياي فارهبون. وقال تعالى: فلا تخشوهم واخشوني. ومن دواعي الخوف من الله تعالى أن الله تعالى قد وصف نفسه بالصفات التي تملأ القلب منه خشية ورهبة، فقال تعالى عن نفسه: إن الله عزيز ذو انتقام. وقال تعالى: إن بطش ربك لشديد. وقال تعالى: ويحذركم الله نفسه. ومن دواعي الخوف من الله تعالى أن لنا يوما نرجع فيه إلى الله يجازي فيه الخلائق على مثاقيل الذر من الخير ومثاقيل الذر من الشر، كما قال تعالى: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، إن الخوف المحمود من الله تعالى هو الذي يحجز العبد عن فعل ما يغضب الله تعالى، وأعظمه وآكله الخوف المانع من الشرك بالله تعالى، كما قال جل وعلا: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ثم الخوف المانع من الفواحش والمنكرات وسائر ما يغضب الله تعالى. قد قص الله علينا قصص بعض الخائفين من الخوف، بعض الخائفين منه الخوف المحمود نقتدي به، كعفة يوسف عليه السلام عن الزنا مع عظم الفتنة خوفا من الله تعالى، فقال عز من قائل: ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. وقصة امتناع خير ولد آدم عن قتل أخيه إذ قال: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. وكما قالت مريم عليه السلام: وقد دخل عليها جبريل على هيئة رجل في صورة حسنة، هيئة جميلة وخلقة تامة كاملة، وهي في خلوتها ولا تدري من هو، يظهر الله تعالى عظم عفتها وخوفها من ربها، وظنته رجلا
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن اتصال العبد بالخوف من الله لا يلزم منه أن يكون معصوما فلا يضل أبدا، ولكن الخوف من الله يلزم منه أن يبادر العبد إلى التوبة كلما وقعت منه الزلة امتثالا لقوله جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وإن الخائف من الله عباد الله، وإن الخائف من الله الخوف الشرعي لا يقنط أبدا من رحمة الله، لأن الله تعالى يقول: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون، بل يستغفر ويتوب ويفر من الله إلى الله راجيا ثوابه ومغفرته، كما يخاف عذابه ونقمته، لأن الله تعالى وعد العباد بقبول توبتهم إذا تابوا، فقال سبحانه وتعالى: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. عباد الله، إن من أعظم وسائل بلوغ هذه الدرجة من درجات الإيمان وهي الخوف من الله وخشيته والرهبة منه. تعلم العلم الشرعي بإخلاص وصدق، ومن كان لله أعلم كان له أخشى، كما قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومن وسائلها كثرة تلاوة القرآن والاستماع إليه وتدبره. قال تعالى: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وقال تعالى: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وقال تعالى: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. إخوة الإيمان، لو لم يكن من ثمرات الخوف من الله إلا أن العبد إذا بكى خاليا من خشية الله لم تمسه النار، وكان ممن يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، فكفى بها درجة يتسابق إليها المتسابقون. قال صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم رجلا ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، وقال صلى الله عليه وسلم: عينان لا تمسهم النار أبدا، عين باتت تكلأ في سبيل الله، وعين بكت من خشية الله. رواه أبو يعلى. اللهم ارزقنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل بارئا منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلينا مصيرنا. عباد الله، صلوا وسلموا على خير أمركم بالصلاة عليه. وقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا